مرحبا بكم مجددا بهاشتاغ قهوتي. أنا زينب الشمري. اليوم راح أحكي عن الترابط الكمومي في ميكانيك الكم. شنو يعني ترابط كمومي؟ هل فيه إشارة إلى عالم آخر غير اللي نعيش به؟ ليش أينشتاين كان معارض له؟ كل هذا راح تتعرفون عليه بهذه الحلقة وبهذا الفيديو. يلا نبدي. خلينا نفترض عندنا شفوفتين أو قفازات، ونخلي كل وحدة بصندوق ونرسلها إلى شخصين، كل وحدة عايشة بطرف من الكون. خلينا نقول نسمة وسارة. هم يعرفون بأنه الجفوف تجي كزوج، إيد يمنى وإيد يسرى. فأول ما سارة تفتح الصندوق وتشوف بأنه عندها الكف الأيمن، رأسا راح تعرف بأنه نسمة عندها الكف الأيسر، لأن أكو ترابط بين الشفوف. فماكو فد شي مبهر، لأن أنتوا تعرفون بأن الجفوف تجي كزوج يمنى ويسرى، فإذا عندي واحد منهم أكيد الثاني حيكون عكسه. بس من تجي ميكانيك الكم الأمور لازم تتعقد. يلا خلينا نحكي شوية بلغة الفيزياء. الترابط الكمومي باختصار أنه من عندنا كمومين، يعني إلكترونين. هذول الإلكترونين صار أكو بيناتهم تفاعل، احنا نجي نفصلهم ونشمر كل واحد بطرف الكون. مبدأ الترابط الكمومي يقول حتى مع عملية الفصل يبقى أكو شيء يربطهم، هذا اللي يسميه بالترابط الكمومي، بحيث أي شيء يحصل لهذا الكم أو هذا الإلكترون رح يتأثر مباشرة بالإلكترون الآخر في نفس اللحظة. يعني مثلا إذا عندي صندوقين اثنيناتهم بإلكترون تربطهم بترابط كمومي، ومن أرسل هاي الصندوقين إلى أطراف الكون نسمة وسارة، إذا سارة فتحت إلكترونها ورادت تشخص دوران إلكترونها وشخصتها بأنه يدور للأعلى، بهاي اللحظة وبدون أن تشاهد نسمة إلكترونها يتشخص إلكترونها بأنه يدور للأسفل. أنا ذكرت خاصية الدوران للناس البسيطة مثلي، أما جماعة الفيزياء فأني أقصد الأنجولار مومنتوم and orientation. خلينا على الدوران أسهل. هذه الخاصية في الإلكترون بها قيمتين، إما يدور للأعلى أو للأسفل، يعني مثل العملة النقدية طرة أو كتبة. السؤال هنا، شلون صار انتقال المعلومة أو الإشارة بهاي السرعة بين الإلكترونين؟ هذا أمر يسمى بالنون لوكاليتي بميكانيك الكم، يعني قدرة الأشياء على معرفة حال كل منها على الفور، حتى عندما تكون مفصولة بمسافات كبيرة. هاي مسألة مهمة والسؤال لا زال غير مجاب عليه. شلون صار انتقال المعلومة أو الإشارة بهاي السرعة، يعني بنفس اللحظة بشكل آني بين الإلكترونين؟ أينشتاين كان معترض، قال أكو مشكلة بالترابط الكمومي، وقال عنه spooky action at a distance، يعني حركة شبحية عن بعد. حتى لو أثبتنا بأنه الترابط الكمومي واقع فيزيائي بالتجربة العملية، تبقى المشكلة لا تحل، لأنها راح تصير بين أمرين. أول شيء، ماكو شيئين بكوننا يتواصلون بشكل آني أو مباشر، فأسرع تواصل ممكن نوصل له داخل هذا الكون هو سرعة الضوء حسب نظرية النسبية الخاصة لأينشتاين. فإذا نقول بأنهم تواصلوا بشكل آني، فهذا معناه أنه أنا ألغيت الزمن. الزمن هنا يساوي صفر، صارت سرعة التواصل لا متناهية وليست كسرعة الضوء. الأمر الآخر، يا أنه يكون مثل ما قال أينشتاين بأنه ميكانيك الكم لا تروي القصة كاملة، إنها ليست سوى نظرية جزئية، تصور غير كامل للحقيقة الفيزيائية التحتية. حتى نحل هذا الإشكال أنقل لكم ما جاء في كتاب وهم الإلحاد، وأعتقد أنه لحل هذا الإشكال فمن الممكن لنا أن نفترض أن المعلومات التي تنتقل بين الجسيمين تنتقل بينهما في كون آخر لهما فيه وجود شبحي، وهذا الكون الآخر يسمح بأن تنتقل الأشياء فيه بسرعة أكبر من سرعة الضوء. ألا يمكن أن تكون تلك الأكوان المتعددة ألطف من هذا الكون وجسيماتها أدق من جسيمات المادة والطاقة التي في كوننا، بحيث أنها تسمح بالانتقال بسرعة أكبر من سرعة الضوء التي تتحرك بها جسيمات الطاقة
أو الفوتونات في هذا الكون. ألا يمكن أن يكون كوننا والحال هذا مجرد وجود شبحي لكون أرقى منه؟ إذا بحسب النسبية الخاصة لأينشتاين ما نقدر نتجاوز سرعة الضوء، فما بالك بسرعة لا متناهية. فالسرعة عبارة عن المسافة مقسومة على الزمن، وبحالتنا هاي مهما كانت المسافة فالسرعة لا متناهية، لأن المعلومات قاعد تنتقل فوراً وآنياً بين الإلكترونين. يعني هنا الزمان يساوي صفر، وبعبارة أخرى بأنه بعد الزمان اختفى من الكون اللي قاعد تنتقل به المعلومات بين الإلكترونين. هذا يعني بأنه هاي المعلومات تنتقل في كون آخر، تسمح قوانيننا بهاي الأمور المستحيلة بكوننا. وهذا الكون الآخر لابد أنه مؤثر بكوننا ومتصل به، وأن للأشياء التي في كوننا وجود شبحي في ذلك الكون، بحيث أنها يمكن أن تتواصل فيه وتنتقل المعلومات فيما بينها بسرعة لا متناهية. أو ربما نكون إحنا والموجودات بهذا الكون أشباح لحقائق أرقى موجودة في كون أرقى من كوننا. ميكانيكا الكم فتح باب لعلم الكوزمولوجي لمقولة تعدد العوالم أو الأكوان المتعددة اللي طرقت لها سابقاً، واللي حخلكم رابط الفيديوهات أسفل الفيديو هذا. إذا هذا البحث ما كان كافي لإثبات النفس أو الروح الإنسانية، فمن المؤكد يجعل كل عاقل يتساءل عن مدى واقعية أن يكون وجودنا محصوراً بهذا الكون فقط، وأنه إحنا مجرد أجسام خلقت من مادة هذا الكون. اليوم حكيت عن حال إلكترونين، بس تدرون بأنه الكون كله هو حدث كمي ويرجع إلى أصل واحد عند الانفجار العظيم. فبعض الجسيمات كانت متقاربة ومتلاصقة بعضها بالماضي، فجسيم في أطراف الكون أو جسد كائن حي آخر ربما كان في يوم ما في لحظة ما ملتصق بجسيم موجود بجسمك اليوم. يمكن أنت تتأثر بتأثره هو، كما يمكن أنه أنت تتأثر بطريقة ما بالأشياء عن طريق الترابط الكمومي. أتحسب أنك جرم صغير وفيك انطوى العالم الأكبر؟